بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناة محمد عبده مع مادة الرياضيات للصف الثاني الابتدائي الفصل الدراسي الاول مع المحور الثاني العالم من حولي، والفصل الثاني من المحور الثاني الدروس من 41 الى 50. والنهاردة ان شاء الله معانا الدرس رقم 42 تصنيف اشكال ثنائية الابعاد. ما تنسوش حضراتكم الاشتراك في قنواتي، وبالذات براعم مبدعة اللي هننزل عليها رياضيات ومتعدد تخصصات للترم الثاني ان شاء الله احيانا واحياكم المولى. وقناة مبدعون هي لسه في بداية نشأتها، لكن عليها فيديوهات رائعة الحقيقة من ديسكفري وفيديوهات تانية انا منزلها يعني هتعجبكم جدا، خاصة بالطفل على طول مباشرة. ده بالاضافة لقناة معلم الرياضيات اللي عليها مراجعات من خارج الكتاب للترمين من كيجي لغاية تالتة اعدادي. برضو عايز اقول للناس اللي هي بتسأل على الدروس وما زالت تسأل عايزين الدروس نوصل لها ازاي، مش عارفين عايزين الدرس الفلاني، في اخر كل فيديو في نهاية كل فيديو انا بحط قائمة هنا اهو اللي هي قائمة تمارين الكتاب بتاع التلميذ، بس شرح تمارين الكتاب بتاع التلميذ، وهنا قائمة تانية للرياضيات فيها ال 42 درس والباقيين اللي هيجوا ان شاء الله اذا كان في عمر هننزلهم فيها برضو، وقائمة متعدد التخصصات هنا تضغط على اي واحدة منهم اللي انت عايزها هتلاقي الدروس بالترتيب بتاعتها. ما تنسوش اعجاباتكم وتعليقاتكم اللي بتسعدني واستفساراتكم الحقيقة، يعني في استفسارات انا بتعجبني جدا وبتلفت نظري، وارجو ان احنا نستمر في هذه التعليقات لان دي بتفيد غيرنا برضو وبتوصل القناة للناس اللي محتاجة توصل للدروس دي ومش عارفة توصل لها. تعالوا بينا مع بعض نشوف النهاردة ان شاء الله الدرس رقم 42 اللي هو تصنيف الاشكال ثنائية الابعاد. وزي ما قلت لحضراتكم قبل كده الفيديو بتاعي بيشمل حاجتين، بيشمل تحضيرك وبيشمل شرحك انا جايبه مفصل بالدليل بحرفيته، لان مهم جدا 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 جدا، شوف اقول جدا للصبح، مهم جدا الخطوات بتاعه الدليل اللي ماشي بيها، لان لو سبت خطوات منها خلي التوازن ومش هنقدر نوصل العيل المعلومة بصورة صحيحة. وبأكد الكلام ده للناس اللي بتقول يا ريت تختصر، مش فكرة تختصر، فكرة ان خطوات متأنية جدا مع التلميذ لازم يمشي فيها نظام مختلف يا اخوانا. النظام القديم غير النظام اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي بصورة طيبة، ويعني عجبني جدا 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 طريقة توصيل المعلومة او المفهوم للتلميذ ببساطة وبخطوات متأنية جدا. فاللي مستعجل ومش عايز يشوف الفيديوهات دي خلاص هو حر. يعني في عندك انا عامل برضو عشان ملخص لشرح التمارين بتاعت الكتاب، بس حرام ان انت تضيع الشرح ده والخطوات دي اللي احنا بنشرحها للتلميذ عشان يستفيد بيها. فانا بتكلم في فيديو بتاعي على تحضيرك ازاي بتحضر الخطوات بتاعة الشرح اللي انا بشرحها هي اللي بتكتبها في الدليل بالظبط في التحضير، ما عدا تعلم اللي انت بتختصر الكلام بتاعه، لكن الخطوات اللي انا بشرحها هي اللي انت بتنفذها. تعالوا بينا نشوف دليل المعلم اللي انت محتاج ان انت تكتبه من صفحة 208 ل 210 اللي هو الدرس بتاع النهاردة اللي احنا هنتكلم فيه. نواتج التعلم برضو هتكتبها حضرتك في بداية الدرس. خلال الدرس ده التلاميذ بيعملوا ايه؟ بيشاركوا في انشطة رياضيات التقويم، بيحددوا الاشكال اللي لها خواص محددة، بيصنفوا اشكال ثنائية الابعاد بناء على الخواص بتاعتها. طيب دي نواتج التعلم او الاهداف اللي احنا عايزين التلميذ يعني يطلع من الحصة يعني منفذها. المواد اللي احنا هنستخدمها او الوسائل التعليمية بتاعتنا ركن رياضيات التقويم وكتاب التلميذ وقلم رصاص والاشكال ثنائية الابعاد اللي قلنا عليها في الدرس اللي فات عشان حضرتك تعرضها عشان الاولاد يمشوا معاك في الحاجات اللي انت هتتعرض لها. المفردات الأساسية نفس المفردات اللي اتكلمنا عليها في الدرس اللي فات، الخواص والأضلاع وسداسي الأضلاع ومربع ومتوازي أضلاع وشبه منحرف وخماسي الأضلاع ومثلث ومستطيل والأشكال الرباعية وشكل ثنائي الأبعاد ورأس معين، رؤوس، الكلمات دي اللي احنا مرينا بيها في الدرس اللي فات.
تجهيزك للدرس برضو هي نفس اللوحة الكبيرة اللي انت هتعرضها ومنها نسختين او 3 من النسخ على يعني كل شكل باحجام وابعاد مختلفة. للمثلث خد منه اكتر من شكل، المربع خد منه اكتر من شكل، وهكذا المستطيل والمعين وشبه المنحرف والشكل السداسي والشكل الخماسي. عشان الاولاد دي وسيلة مهمة جدا هتشتغل بيها مع التلاميذ بتوعك. رياضيات التقويم بتاعتنا في صفحة 208. انت محتاج رياضيات التقويم عشان حاجتين: عشان تحضرها وعشان تشرحها. اذا كنت عايزها عشان تشرحها يبقى عايزها مفصلة، هتلاقيها في الدرس رقم 20، واذا كنت عايزها مختصرة هتلاقيها في الدرس رقم 24. طبعا احنا بنستخدم عصي الاسماء عشان نختار تلميذ هيقود نشاط اللي هو التلميذ المساعد يعني. واللون المختلف ده قلنا عليه استراتيجيات، ويعني اذا نسيت انت بقى عارف على طول اللون اللي تلاقيه مختلف في وسط الالوان ما عدا الاحمر. طبعا اللون المختلف ده بيبقى على طول استراتيجيه، عشان لو يعني عايز تكتبها مع بعضها كلها ممكن تطلعهم من التحضير وتخليهم كلهم الاستراتيجيات المستخدمه ايه هي. برضو بعد ما بنختار التلميذ اللي هيبقى مساعد في قيادة نشاط رياضيات التقويم، التلاميذ بتوع الفصل هيشاركوا في النشاط ده معاه، وهو هيطرح عليهم أسئلة وهم يجاوبوا. طيب تعلم في من صفحة 208 لغاية صفحة 210. ملحوظة مهمة لحضرتك عشان تبقى عارف دايما في بداية تعلم بيقولك انت هتشتغل ايه في درس النهاردة. التلاميذ بتوعنا هيصنفوا الاشكال بناء على خواص محددة اتكلمنا عليها المرة اللي فاتت. قلنا الخواص هي عدد الاضلاع وعدد الرؤوس. تحدثنا امبارح انت بتحكي للاولاد عن عدة اشكال جديدة ثنائية الابعاد. خدوا 4 جداد امبارح، يعني هم كانوا 8، 4 من السنة اللي فاتت و4 اضفناهم السنة دي. ارجع للدرس زي ما كنت شفته. النهاردة هنبدأ بان احنا هنعمل جولة كده، شوف شوف طريقة توصيل المعلومة والتذكرة والمراجعة هنا عشان يعني يكون تغذية راجعة زي ما بنقول. مثلا ان هنعملها بطريقة جميلة جدا، ان هنقوم الاولاد هنقول لهم هتقفوا، وبعدين هقول لكم كونوا ازواجا هتنتشروا في الفصل، وكل واحد يبحث عن زميل ويحييه، وبعدين انتوا الاتنين لما تتقابلوا هديكم دقيقة واحدة تعرفوا بعض، كل واحد يتكلم على اسم شكل من الاشكال ويتكلم على عدد اضلاعه ورؤوسه. يعني انا قابلت زميلي هقول المربع 4 أضلاع و4 رؤوس، مثلا زميلي هيقول المثلث 3 أضلاع و3 رؤوس، وهكذا. هنبدأ أول ما أقول تجول هتبدأ تتحرك وتسيب زميلك وتشوف غيره، وبعدين أول ما أقول كونوا أزواجا خلاص تحدد الزميل وتلتقي بيه. هنعمل اللعبة دي 3 مرات. طبعا التلميذ لما يقابل 3 زملاء يبقى هيستفيد منهم ب3 أشكال هيعرفهم غير الشكل اللي هو يعرفه. دي فكرة جميلة جدا ومجرد لعبة ظريفة مش هتاخد مننا يعني 3 دقايق لكل مرة، دقيقة لكل مرة. طيب هنقول لهم احسنتم صنعا في جولة المراجعة دي. تقدروا تقعدوا دلوقتي وترجعوا لمقاعدكم تاني. حضرتك هتعرض بقى الملصق بتاعك سواء اذا كان بالشكل ده او اي شكل يعجبك، لكن لازم يتضمن الاشكال بتاعتنا اللي موجودة قدام حضرتك. هنبدأ نقول لهم النهاردة في عندي عدة انواع واحجام مختلفة من الاشكال. يعني زي ما احنا شايفين في منها الكبير وفي منها الصغير، زي المستطيلات زي ما قلنا برضو امبارح. المستطيلات في واحد صغير واحد كبير، المثلثات في واحد صغير واحد كبير، وهكذا. شبه المنحرف برضو في واحد صغير وواحد كبير، اهو زي ما احنا شايفين كده. ادي شبه المنحرف وادي المثلثات وادي المستطيلات مختلفين في الاشكال بتاعتهم. هنقول لهم زي ما انتم شايفين بعض الاشكال بتشبه الاشكال اللي احنا شفناها امبارح او اتكلمنا عليها في كتابنا وحليناها ورجعناها الصفحة بتاعتها. طيب جميع الاشكال اللي موجودة على السبورة لها نفس خواص الاشكال اللي قلناها امبارح، وبالرغم من ذلك نشوفها نلاقيها مختلفة.
يعني مثلا زي ما قلنا عندي مثلثين مختلفين على السبورة، ادي واحد اهو واحط لهم دايره عليه واوضح لهم، وادي التاني اهو. شوفوا ده شكله ازاي وده شكله ازاي، مختلفين. لكن يا ترى المختلفين دول واحد هيتسمى مثلث والتاني يتسمى حاجه تاني؟ بصوا بقى هنا بنقول لهم ايه. المثلثات مختلفه، ازاي بنعرف انها مثلثات؟ يعني ازاي عرفنا ان دول مثلثين؟ التفت لجارك واتكلم معاه، واول ما توصل وتكون مستعد ارفع الابهام بتاعك، وبعدين نسمع منهم. هنقول لهم نعم المثلثات دي ايه؟ اشكال ثنائية الابعاد. خد بالك من الحوار هنا، لها 3 اضلاع و3 رؤوس. الشكلين دول اللي عليهم الدوائر كل واحد منهم له 3 اضلاع و3 رؤوس، عشان كده هم مثلثين. يبقى اذا احنا قلنا هم مثلثين ليه؟ عشان لهم 3 اضلاع و3 رؤوس. ممكن جدا ان المثلثات تكون مقلوبة، ممكن جدا تكون على جنبها، ممكن جدا تكون تخينة، ممكن جدا تكون رفيعة، ممكن جدا تكون طويلة، ممكن جدا تكون قصيرة، ولكن مادام لها 3 اضلاع و3 رؤوس يبقى على طول هي مثلث. ده كلام جميل. الاولاد فهموا الحته دي، ان طالما ان في 3 اضلاع و3 رؤوس فهو مثلث. طب اخبر زميلك اللي جنبك اللي انت بتتذكره بقى عن الاشكال الرباعيه، وارفع ايديك الابهام بتاعك لما تكون مستعد للاشكال الرباعيه. احنا عارفين كتير من الاشكال الرباعيه. حد منكم يعرف ليه سميناها، ليه بتسمى الاشكال اللي لها 4 اضلاع و4 رؤوس باشكال رباعيه؟ وتسمع من الاولاد بحيث ان هم يقولوا على حسب عدد الاضلاع 4 فاسمها اشكال رباعيه. زي المثلث برضو بنقول عليه مثلث لان هو شكل ثلاثي، يعني له 3 اضلاع. وبرضو الاشكال الرباعيه نفس الكلام. النهارده هنقوم بتصنيف الاشكال اللي على السبوره دي بان احنا هنستخدم قواعد مختلفة بناء على الخواص بتاعتها. اول شيء هنعمله ان احنا هنحط دائرة على الاشكال اللي لها 5 اضلاع او اكتر. يلا كده نشوف الاشكال اللي لها 5 اضلاع او اكتر نحط عليها دائرة. خدوا بالكم 5 اضلاع او اكتر، اذا هحط على ال5 اضلاع او ال6 اضلاع لان هو ما خدش 7 ولا 8، فهنحط على اول واحد اللي هو له 6 اضلاع اهو، ادي اكتر من 5 اضلاع، هو بيقول 5 اضلاع او اكتر. وادي واحد تاني اهو، ده شكله خماسي له 5 اضلاع، وبرده في واحد تاني اهو برضو شكل خماسي له 5 اضلاع. اذا اللي عندي هنا اللي هي 5 اضلاع او اكتر 3 اشكال. واحد منهم اللي هو الاولاني اللي هو ده سداسي لان له 6 اضلاع، والاتنين دول مختلفين في شكلهم في حجمهم يعني، لكن برضو لهم هما الاتنين 5 اضلاع. طيب بعد ما اديناهم الحته دي وعرفوها خلاص، هنبدا نقول لهم نشجعهم طبعا ونقول لهم بقى تعالوا نتدربوا على المهاره دي بشكل اكبر شويه في كتاب التلميذ بتاعكم. افتحوا الكتاب وتنقلوا لصفحه الدرس 42 اللي هي التطبيق. هتلاقوا الصفحه مكتوب عليها صفحه 64 مكتوب عليها الدرس 42 التطبيق. بيقول لك ايه بقى؟ صنف الاشكال اللي احنا هنجيبها لك دي مستخدم قواعد تصنيف الخواص بتاعتها اللي موجودة تحتها. ده كلام جميل. فين هي الاشكال وفين هي قواعد التصنيف؟ عندي الاول انتوا هتشتركوا مع زميلكم المجاور عشان تصنفوا على حسب قواعد التصنيف دي، يعني كل واحد في كتابه، بس تتناقشوا الاول وبعدين تبتدوا تصنفوا على حسب قواعد الايه التصنيف اللي احنا عايزينها. دي مجموعة الاشكال اللي هو جايبها، وجايب قواعد التصنيف من تحت. انا هرفعها لك فوق كده عشان تبقى جنبنا واحنا بنتكلم. لون الاشكال اللي لها 3 اضلاع او اقل باللون الاحمر. هنا لازم نقف وقفة الأول. يعني إيه لون الأشكال اللي لها 3 أضلاع أو أقل؟ إحنا عارفين إن لها 3 أضلاع دي مثلثات. طب إيه أقل؟ مفيش حاجة لها ضلعين وتعتبر شكل. خدوا بالكم من الحتة دي، يعني ده سؤال مهم جدا وحتة لازم تلفتوا نظر الأولاد لها. إن الشكل عمره ما يكون شكل إلا إذا بدأ ب3 أضلاع، لكن ضلع واحد ما بقاش شكل، ده بقى خط أو قطعة مستقيمة أو منحنى. لكن إذا كان 3 أضلاع
او اكثر فهو شكل، اقل من 3 اضلاع ما يبقاش شكل. اذا كلمة الاقل من باللون الاحمر دي ما عنديش اقل في الشكل كله، لان اقل شكل قدامي هو من 3 اضلاع. اذا انا هلون له ال3 اضلاع باللون الاحمر، يعني معناها هلون المثلثات. حضراتكم هتشوفوا معايا الولد هيلون وانت بتمر وبتشوف هو وزميله، وبعدين التاني مثلث حطه له مقلوب عشان يركز شوية، وبعدين حطه بجانب من تحت اهو، يعني زي ما قال تخين او رفيع او فوق او تحت او بجنبه، او المهم ان هو فيه 3 اضلاع. طيب لونا له دلوقتي الاشكال اللي هي 3 اضلاع باللون الاحمر وما عنديش اقل. طيب لون الاشكال اللي لها 4 اضلاع و4 رؤوس باللون الازرق. ما دام لها 4 اضلاع يبقى لازم يكون لها 4 رؤوس. طب ايه الاشكال اللي لها 4 رؤوس؟ اول شكل عندنا المستطيل ده، تاني شكل المربع ده، طيب تالت شكل اللي هو متوازي الاضلاع اللي هنا ده. الحقيقه دقق شويه في كتابك، يعني انا مش واضح في الكتاب عندي الالكتروني، مش واضح هل هو اضلاعه متساويه ولا لا، عشان لو اضلاعه متساويه هيبقى معين، لكن انا شايفه هنا ان هو متوازي اضلاع، لان في الضلعين دول متوازيين والضلعين دول متوازيين لكن مش متساويين. ده الكلام ده لحضرتك انت مش للتلميذ. طيب هيلون الشكل ده، وبعدين الحمد لله هنا في برضو شكل تاني اهو اللي هو شبه المنحرف المايل، ده عبارة عن 4 اضلاع و4 رؤوس. برضو هنا في معين، اذا كان برضو انا شاكك فيه، معرفش يعني حضرتك هتشوفه في الكتاب اذا كان مربع معين ولا اذا كان متوازي اضلاع. يبقى معين لو الاضلاع متساوية ل4، لكن انا شايفه قدامي مش متساوي، زي ده برضو مش متساوي. طيب برضو عندي هنا مستطيل، وفي عندي هنا مربع برضو، وفي عندي هنا شبه منحرف تاني اكبر من ده شوية. دي كده الاشكال ال4 اللي هي سأل عليها، اللي هو قال لي قصدي الاشكال اللي لها 4 اضلاع او 4 رؤوس باللون الازرق. بعد كده قال لي ايه؟ لون الاشكال اللي لها اكتر من 5 رؤوس باللون الاحمر. يعني ده ما ينفعش الونه. ليه؟ لان هو قال لي اكتر من 5 رؤوس، لكن ده له 5 رؤوس، وده برضه مش هينفع الونه لان ده له 5 رؤوس. اذا انا هلون ده وهلون ده باللون الاخضر اللي هو بيقول عليه، لان هو قال اللي لها اكتر من 5 رؤوس. طيب ضع دائرة حول الاشكال اللي لها 4 اضلاع متساوية. عشان كده انا بحكي معاكم في حتة متوازي الاضلاع، مع ان هو ما تعرضش لمتوازي الاضلاع لغاية دلوقتي في الشرح بتاعه، لكن اذا لقيتهم حضرتك اضلاعهم متساوية يعني معين ده وده، يبقى هتحط عليه الدائرة اللي هو بيقول عليها. لكن في الشكل اللي باين قدامي ده هو عبارة عن اضلاع متساوية، وده عبارة عن اضلاع متساوية، لان الاتنين دول مربعات. واذا كان ده وده اضلاعه قد بعضها زي ما انت هتشوف كده في الكتاب بتاع التلميذ، يبقى هيحط عليهم برضو ايه؟ دايرة، لان دول اشكال لها 4 اضلاع متساوية. اذا كان في اختلاف الضلعين المتجاورين دول مش متساويين، واحد كبير وواحد صغير، يبقى على طول هيبقى ده ملهوش 4 اضلاع متساوية. لكن لو ال4 متساويين هيبانوا من 2 بس متجاورين ورا بعض، ده وده. طيب اشطب الاشكال اللي ملهاش اضلاع ولا رؤوس. ايه الاشكال اللي ملهاش اضلاع ولا رؤوس؟ ده دائرة، وده دائرة، وده دائرة. اذا دول الاشكال اللي هم ليس لهم رؤوس، هنشطبها نحط عليهم علامة اكس، ويبقى ما عملناش حاجة في الخماسي ده، لان هو ما تعرضلوش، هو طلب الاكتر من 5 رؤوس باللون الاخضر. تمام كده؟ تمام. ده التلاميذ هيشتغلوها، وحضرتك بتمر وتتجول في الفصل وتراقب التلاميذ وتقدم المساعدة على حسب الحاجة اللي محتاجينها التلاميذ. هندخل على تأمل لصفحة 210، بيقول لي اتنقل لكراس الرياضيات الدرس 42. هتلاقي في كتاب التلميذ هتلاقي بيقول لك فكر في درس النهاردة اللي انت درسته، وازاي صنفنا الاشكال، ايه الانماط اللي انت لاحظتها لما كنت بتقوم بالتصنيف، وايه الطرق التانية اللي ممكن نستخدمها لتصنيف الاشكال. اكتبوا افكاركم في كراس الرياضيات او ارسموها. اذا هنا هو
في عنده سؤالين. السؤال الاول ايه هي الانماط اللي انت لاحظتها وانت بتقوم بالتصنيف، والسؤال الثاني ايه الطرق التانية احنا صنفنا على حسب عدد الاضلاع وعدد الرؤوس، هل في طرق تانية ممكن نصنف على اساسها؟ ادي بقى هنا الاولاد فرصة ان هم اللي يبتكروا وهم اللي يطلعوا الحتة دي. طيب هندخل على كتاب التلميذ في الجزئية دي اللي هو الدرس 42 كراسة الرياضيات. بيقول له تأمل ما تعلمته، ما الأنماط اللي لاحظتها أثناء تصنيفك للأشكال، وإيه الطرق التانية اللي ممكن تستخدمها للتصنيف، اكتب أفكارك أو ارسمها. لاحظنا إيه في الكلام ده؟ إن الملحوظة أو الأنماط اللي شفناها إن عدد الرؤوس بتساوي عدد الأضلاع في جميع الأشكال ما عدا الدائرة اللي ما لهاش رؤوس ولا أضلاع. في المثلث 3 أضلاع و3 رؤوس، في المربع أو الشكل الرباعي 4 أضلاع و4 رؤوس، في الشكل الخماسي نفس الكلام، في الشكل السداسي نفس الكلام. طيب إيه ممكن نصنف بيه تاني غير عدد الأضلاع وعدد الرؤوس؟ السنة اللي فاتت الأولاد خدوا الزوايا وعرفوا الزوايا القائمة، بس ما تهيألي ما تعرضوش للحد، مش فاكر انا لكن غالبا ما تعرضوش للحد هم، ولا يعني فعلا ما تعرضوا بس للقايمه بس في المستطيل وفي المربع. فاحنا نقدر نصنف هنا مش على نوع الزوايا، لا على عدد الزوايا. يعني اقول لهم مثلا لونوا لي اللي عدد زواياه 3 باللون الاحمر مثلا او الاخضر، لونوا لي اللي عدد زواياه 4 باللون الكذا، لونوا لي اللي عدد زواياه 5 باللون الكذا، وهكذا. اذا ده يمكن ان اصنف على اساسه اللي هو حسب عدد الزوايا. برضو ممكن يصنف على حسب عدد الاضلاع المتوازيه. يعني ممكن التصنيف على حسب عدد الأضلاع المتوازية. ليه؟ لأن أنا عندي في شبه المنحرف في ضلعين متقابلين متوازيين فقط، 2 متوازيين بس، لكن في متوازي الأضلاع أو في المربع أو في المعين في كل ضلعين متقابلين متوازيين. هنقول لهم احسنتم صنعا يا تلاميذ الاعزاء، لو سمحتم حطوا الكتاب بتاعكم في مكانه المخصص. طبعا اللي بيسأل برضو على التصحيح نصحح ولا لا، انت بتوضح بعد ما الاولاد مشوا معاك ومشوا خطوة خطوة، بتمر وتشوف وبعدين بتوضح على السبورة وبعدين بيصلحوا الاخطاء بتاعتهم اللي هم عملوها. بس هتبقى مشكلة هنا في التلوين اللي لونوه، يعني هتبهدل الكتاب. فشوف لك حل في الموضوع ده بقى، هتتصرف فيه ازاي مع الولد اخطأ، فكر في طريقة للحتة دي بقى. يعني عيش حياتك انت. طيب بكده يكون وصلنا لنهاية لقائنا النهاردة. ما تنسوش شعار القناة موجود هنا، المسه بالماوس او المسه بايدك، هيظهر لك كلمة اشترك، هتضغط على كلمة اشترك، هيزيد العدد 1، يبقى انت اشتركت خلاص. هيظهر لك الجرس، اضغط عليه عشان يجي لك رسالة بأي فيديو انزله. محمد عبده اسم القناة موجود تحت الفيديو، لو ضغطت عليه هتدخلك على القناة على طول. هتلاقي كلمة الرئيسية وكلمة فيديوهات وكلمة قوائم التشغيل. تفتح قوائم التشغيل هتلاقي فيها للصف الثاني الابتدائي 5 قوائم، 5 قوائم، 2 للنظام القديم المراجعات الشاملة بتاعتهم والدروس بتاعتهم، واحدة كده واحدة كده. وهتلاقي للنظام الجديد تمارين كتاب التلميذ اللي هي نزلت فيها فيديوهين وان شاء الله اكمل الباقيين، وللرياضيات واحدة، ولمتعدد التخصصات اللي هنحطها هنا واحدة. تضغط على الرياضيات عشان تشوفها بدروسها كاملة، او متعدد التخصصات عشان تشوفها بدروسها كاملة، او تمارين كتاب التلميذ اللي نزلته فيها واللي لسه هينزل برضه هيكون فيها ان شاء الله. بكده يكون وصلنا لنهاية لقائنا النهاردة. اشكركم مع اطيب تمنياتي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.